تمشي. عندك شوية عندنا ملح، عندك ليمون. هذه أبي مشطوشة. ثانية بكرة ماشي راجع. بعرف. ايه يعني والله زبونة ونعرف نشتري. المساء في كويس بقى بكرة تجي تفوتني وما تجي. المساء سعر كويس. فهمت علي؟ ايه. بعدين قلت هذا السعر ما في هذا شوية. في رقم 8 8 هكا هكا. مازال عندهم je pense 6. هيا طلعوا البنات، السلام عليكم. طلعوا باش ندير لكم شوية تاع live، نعطيكم شوية السلعة اللي رانا جايبينها ورانا باعيينها وباحينها. نردو اخي قلت لكم غير branché. شوفوا ثاني هذه. شوفوا البنات هذا الموديل ثاني رانا مدخلينه. هذه بصح هذه ثاني البنات راهي داخله. المهم لما راهو داخل بقوة. ولا تقول لا حد عطاني سعرك. لا لا. الثاني يعطيك اياه السعر. اكيد. هذا راح نوليو كامل مورا. هذا البنات اللي جبت لكم الصابو تاعو. انا قصدي واحد $5، بكره ما قصدي. بكره في باترون ما نقص. الكاميرا. شوفوا هذا طيب تحتنا مع بعض. واللي ما يحبش المنمر راهو فيه في ال noir et blanc. ها تسمى كاين في ال noir et blanc كاين في المنمر. شوفوا هذا الموديل ثاني، موديل عريض عريض ولباس. شوفوا قد ما نقص تاعو. هذا موديلات كبار. شوف ايه 44 الى 50، اي من 44 حتى ل 50، يعني ال 50 تاعو إيه. راهو كبير. شوفوا هذا الربع عجبتني ثاني تهبل. هذا جديد، هذا الساجبه جاء كله بقى سريتين منه. لا ما شاء الله. نادي جميل الخاش سري قال مشتياو. يعني او شنو لما؟ كاين هذا الموديل بدك قصير. Bir modelden bizde vardı ki ikisini de getirmiştik. O panço deriler var ya. Gucci'ler. شوفوا هذا ثاني. هذا ثاني جبت لكم في القطيفه بس جبتوه في ال noir. O deriler var ya. تصور. 17 diyorsun değil mi? 18. شوفوا هذه ثاني من ال robe. İki tane etek var. Bir. خصنا بزاف راهو ال chargé وال doré. Mesela müşterimiz يعني موديلات يهبلوا. عطا نشوف من هادوك شنو نلقاو منها. خايفة نتولي الظهر. شوفوا هذا الموديل، هذا راه صواغي بلا fourrure بصح يهبل، وفي اللبسه ما تنقولش ليه هو هكذا، في لبستو راه بيهبل. هذا موديل جديد. كاين حجابات ثاني في ال simple، هذا شغل برنوس، هذا بغيت يتليح برك. العباية ثاني رانا جايبينها لكم بكثرة بكثرة، يعني كاينة في ال simple وكاينة في ال chargé. نشوف لكم هذيك اللي جيبتها روبا وجيبتها زيك تشوف طول البنات. هذه انا مدخلتها روبا وعبايه، تسمى اللي تحب تديها روبا تحب تديها عباية. انا مدخلتها في ال noir في l'argenté. و bien sûr toujours اعطينا رايكم بكل صراحة في السلعة اللي رانا جايبين لكم. شوفوا هذا الموديل ثاني، هذا انا جبت لكم في الصيف البنات، زادوا خدموه في الشتاء. شوفوا فيه la fente من لابر، هذا ثاني موديل مليح. شوفوا هذه جلابه simple و sport، هاي كويره. اللي يحب هذا ال style البنات ما يحبش ال tigré. شوفوا هذا الموديل يهبل يهبل. ها هذا ثاني راني جايبت لكم منه. هذا راهو هو بشماقو البنات، هذا من بشماقو راني جايبته. شوفوا هذا الموديل، هذا ثاني رانا مدخلين منه، تسمى اللي مدخلين منه راني نقول لكم عليه. bien sûr الورده toujours مازالت خدامه، يعني ما حبوش ينحيوها، ديروها في les côtés، يديروها في الدرعين، يديروها في قداه الموديل. واش رايكم في هذا الموديل؟ او كي تلبس يبان هذا. هذا ثاني موديل يهبل. شوفوا هذا النمري بالوانه، يعني بموديلاته بالوانه. شوفوا هذا، هذه راني جبتها لكم بصح هذا noir وهذا tigré. انا ما جبتش في ال gris، جبت في ال noir. هو شوفوا هذه، هذه صواغي. هذه ثاني جبت لكم منها تاع الفراشة، انا جبتها في l'argenté ما جبتهاش في ال doré. 18 hangisiydi gözünü seveyim gel buradan mallar hepsi biliyorum benim gel. طريقه شوية. هيا اللي تدخل تبارطاجينا le live البنات، هيا بارطاجيونا le live اليوم ما نقلشكم في السلعة. شوفوا هي هذه ثاني جبتها عملوا غول بس ما فيهاش هذا ال doré، جبناها قاطفه simple. واللي ما تعرفش البوتيك تاعنا راه في سطيف على 3 tranche فوق سوق الجوهر البنات. la livraison راهي disponible 58 ولاية، paiement راهو par CCP ولا بريدي موب ولا compte à compte كما حبيت، يعني سهلنا لكم كلش. Ben bu modeli kaç tane getirdim? Bir bakayım şu elbise var ya. Belki unutmuşum. هذا راني جبت لكم هو sabot ثاني، رانا جبنا sabot هو. Yo yo. شنو هذا؟ برنوس ها الصواغي شغل un cape. Tamam. Söyleyeyim sana. 2294 kişilik kire. هاي اللي ما حبتش tigré، هذا ال motif في tigré بصح هو zèbre noir et blanc. Doğru. Doğru. Ondan sonra 211 serik. هاي اللي كنت نعزفها لكم فيها البيت. 203 serik. Tamam. Kaç seri oldu? هذه grande taille البنات ها. Daha geçeceğiz onları geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 seri oldu şu anda sana söyleyeyim. Gene söyleyeyim mi? هذه راهي survêt. Söyleyeyim mi sana gene? اللي راهم intéressés بال survêt نجيبها له sur commande ثاني. Makinen varsa bir seri. 294 bir seri. هذا البنات ثاني راهو متوفر. 184 هذا الموديل راهو متوفر البنات ها. 210 bir seri. جبنا لكم هذا وجبنا لكم 253 bir seri. Tamam. Dur orada. هذا ها. Bir dakika. هذا ثاني راه متوفر. Bazılarında kod yok ya. Bu Pançolar niye? Pançoların kod yok mu? bunlarda? أوه، دول ها شوفوا Bir لي dakika, هون البنات. Eteklik bir seri 2, 3, 304, 300, 305 mi? 303, 304 değil mi? 9 mu oldu? Tamam. Bir dakika. Burada da bakayım, bir tane de bir var. شوفوا هذا، هذا خدموه cape وبلا capuche. هادو ثاني يهبلوا، هاي collection جديدة هذه. Bu Nuri. O böyle tüplü var ya kollarında gerekli. Chanel var ya. صور لهم عصام، صورهم صورهم. He aynen. 10 seri oldu tamam mı? الشر. Doğru mu? والله Bir tane daha var takım böyle. سبحان الله ربني. Oldu değil mi? Evet böyle ve şöyle havuz yap. شوف. Bir dakika panço Gucci var bir tane şey. عندي Bir مليح. dakika. Kodu yok mu bunun? ya? نمري مونبو ثاني راهو نمري. 197. حتى لي ال manteau راهم نمري، كلش كلش نمري كلش. Bir dakika. O zencirliği leopar var ya. الاتراك يهبلوا على حاجه c'est bon. Zencirliği var ya bu taraf. O elbiseden var ya aynı onun deseni. 12 oldu. Bir tane daha böyle. ها oui c'est. Bu şey var ya beyaz kaputtan eli. Panço. Tamam. İyi. ها البنات هاني نعطي لكم واش قدرنا Ha siyah نعطوا. da var doğru. اللي حاب يدير commande يرسل لي في الفايبر ولا واتساب، surtout les manteaux تاع 8 و10 و12 المليون، هذوك راهم sur commande البنات. راني حكمت الطلبيه تاع الناس اللي راني جايبتهم لهم. À part ça راني ما نجيبهمش نحطهم في الحانوت كما قلت لكم، تاع الكاشمير و l'original هذوك تاع 8 وطلع، هذوك راهم sur commande. À part ça كلش راح يتوفر في المحل ان شاء الله الاسبوع الجاي. ان شاء الله تبعوا لي live، مين تدخلني السلعه ان شاء الله ندير لكم live، واللي اي حاجه اللي هبطت للحانوت راح يكون فيها live. البنات راني قلت لكم عندنا حوايج متنوعين، من الروبه لل sac لل sabot، يعني كلش راح يكون نمري وغير النمري، يعني ماشي جبنا كلش نمري، كاينين des modèles نمري. مرحبا بكم عندنا في سطيف دالاس 3 tranche في سوق الجوهر.